السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالكم ديري ستويبة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ومغاير. اليوم ما غنصايبوا لا وصفه لا حتى حاجه، غادي نشارككم المشتريات ديالي من لابليكاسيون ديال علي اكسبريس. نتمنى انهم يعجبوكم. فانا خديت هاد المره غير الادوات باش كنخدم، غير لي مول السيليكون. انا وليت مدمنه على لي مول ديال السيليكون، داكشي اللي كنخدم كنشريه سيليكونات، فولا عندي عدد كبير ديال السيليكونات وليت مدمنه عليهم. المهم بغيت غير نقتسم معكم هذا الشيء باش اللي عجبها شي حاجه وبغات تشري تزعم تشري، فكاينه كاليتي وداكشي زوين وثمن جد مناسب. فانتوما عندي اشكال والوان مختلفه، كل حاجه لاش تطليق. نبداو بهذا. فهذا كنخدموا به الكاطو، كاطو بيرسوناليزي ديال اعياد الميلاد. فانتوما كي كتشوفوا هذا التيم ديال البحر مع هذا ديال فيه هاد النجيمات اللي تيكونوا في البحر، ساطعون. المهم هذا التيم ديال البحر، فنخدموا به هادو كنزوقوا بهم الكاطو، وكذلك سابلي ولي كاب كيك. هانتوما هادشي بحر الا كنت تبعتي الجديد غتبقى مقابله غير لي سيليكون صافي. عندنا كذلك هذا تا هو راه ها هو كاين هذا وكاين هذا تا هو عندي اشكال كثيره بزاف منه. كاينين قطعات ديالو تا هو كيتخدم في الاعياد الميلاد. بالنسبه ديال الزياده حتى هو كنت شاركت معكم. كاين هاد البوسيت هادي، وانتم كي كتشوفوا شوف السيليكون راه رطب ساهل انك تخدمي به. ها هو كاع. وكاين هاد السيليكون هاد الاخر، هانتوما هذا كيعطي بيبي، هذا بيبي بالقبعه ديالو فكيجي زوين بزاف. هانتوما راه تخواتي هذا ف ارتفاع ديالو هو. وهذا كيعطينا تريكو ديال الخيط تيجي زوين. نتوما راه ساهل انك تخدمي به. هادو كاملهم ديال الزياده. كاين هذا حتى هو، هذا فيه تاج وعلى شكل كادر، حتى هو كنخدموا به هكا في السابلي ديال الزياده كيجي زوين. وكاين حتى هذا حتى هو كنخدموا به السابلي ديال الزياده. غنحلو لكم باش تشوفوا. هانتوما فكي قلت لكم هذا هاد السيليكون ولا بحر داكشي كتير بزاف. كل نهار جديد، كل ساعه جديد. كاينين هادو نتوما كيتخدموا به. كاين هاد الكادر هادو كيتخدموا بهم دوك الكاطو ديال بيبي شاور. كاين هاد لي موتيف هذا حتى هو كيخدموا به الكاطو، حتى هو كيجي زوين. وكاينين هاد الفراشات هاد الفراشات هانتوما هادي كل وحده وشكلها، هادي بوحدها وهادي بوحدها وهادي بوحدها. حتى هما كنخدموا بهم هكا سابلي ولا في الكاطو على حساب التيم اللي عندك. وكاين هاد الورده هادي هانتوما حتى هي كتجي زوينه بزاف. هادي طروادتي فانا هادشي باقي ما خدمتش به، ان شاء الله نخدم معكم به، فكتجي زوينه بزاف. وكاينه هاد الورده الاخرى ها هي
هذه راه معروفه، ثم تيداروا بها وريضات كيتزوقي بهم حلوة اللوز ولا حلوة عادية ولا لي غاتو، فتجي زوينة بزاف. وكاينين هادو حتى هما فيها بزاف ديال الزواقات، 1 2 3 4 5، حتى هما كيتزوقوا بهم السابليات، الصابلي ديال الزياده، وكذلك لي غاتو بيرسوناليزي على حساب الزواقه اللي بغيتي. بلاتي نحلها حتى باش تبان مزيان. شتو كي دايره هذه بوحدها وهذه بوحدها، فكيجي زوينين، كيجيو في الخدمه زوينين بزاف. كاينه هذه حتى هي موريتا شكون حتى هي ديال الكاطو بيرسونالي، كاطو ديال نيسون. كاين عندنا هنا صبيبيط، وهنايا دبدوب حتى هي طرواتي، تجي زوينه. هانتوما كيف قلت لكم السيليكون هو راه رطب، فتيكون ساهل في الخدمه، ما تيكونش واعر في الخدمه. عندنا هذه حتى هي، عندنا هاد الوريضات هادو، كاينين كبار كاينين صغار، اشكال انواع. وعندنا هذه ديال المكياج، هذه بالنسبه لشي كاطو ولا شي بنيوته بغا يديروا لعيد ميلاد ولا شي صالون ولا شي حاجه، فكنخدموا هادو. كاين بانسو، كاين المهم راكم عارفين هادشي ديال المكياج، حتى هما كيجيو زوينين في الخدمه. كاين هاد الوريضه هذه حتى هي زوينه، كتجي هذه كنت خدمت بها واحد الحلوه ديال اللوز، فجات زوينه بزاف. وكاينين هادو ديال المارياج، كاينه هاد الكسيوه هذه هانتوما، فهذه ممكن ديرها في شي كاطو ديال المارياج، اولا ممكن ديرها لشي بنيوته في عيد ميلاد، في شي كاطو سابلي، غير هو كتجي كبيره شويه. وكاينه هاد الاخرى حتى هي، حتى هذه ديال المارياج، هانتوما فيها عروسه وعريس، ساهله، السيليكون ديالها زوين بزاف، شتوها. حتى هذه كنخدموا بها لي غاتو بيرسوناليزي، هادو خاصين باللي مارياج. وكاين هذا حتى هي كتجي في الصابلي ديال الخطوبه ولا ديال العرس، ولا كتجي زوينه. وعندنا هاد اللعيبات هادو اللي كنخدموهم بالصابلي، كتنقشيهم ولا تقطعيهم، كيجيو زوينين. ولا ممكن تطبعي بهم هكا لاباط سكر ولا الباط شوكولا، كتجي زوينه بزاف. فيها 4 ديال لي موتيف، هانتوما بس نحلها باش تشوفوها. كاين هاد الشكل هذا، وكاين هاد الشكل هذا، فكاع زوينين. كاين هاد الشكل هانتوما،
وكاين هاد الشكل الرابع. فممكن تخدموا بهم كي قلت لكم حتى صابون. وخديت هاد السيلبات هادي راه معروفه ولا دابا تيتخدم عليها بزاف الصابلي حيت كتعطي هاد الديكور هذا. فتيخدموا فيها بها النوغا الصابلي لي ماكارون اي حاجه كتخدمي بها فزوينه بزاف عمليه. عندي هاد القطعات هادو هاد الشكل هذا فيه 4 الاحجام. كاينه 3 الاحجام عفوا، كاينه الصغيره والمتوسطه والكبيره. هانتوما هما 3 ديال الاحجام. كاينين هادو تاهما كنخدموا بهم غاتو بيرسوناليزي. وكاينين هاد الديكورات هادو تيكونوا تيتحطوا فوق الكاطو. هانتوما كاين هاد اللعيبه تاع الرجلين باش تغرس الكاطو. هذه مكتوبه فيها هيا اسمح لي هنا لكم باش تشوفوه مزيان باش زعما نقطع البلاستيك باش نردها باش ما نخسرش. معليش هانتوما البنات هذه راه بلاستيك. هيا بلاستيك فكتخشى بحال هكا في الكاطو تتبقى واقفه هكا. هذه كدار في العرس. وكاينين حتى هذه بلاستيك فممكن تخدمي بها وتعاودي تخدمي بها. وكاينين هادو نحيدها من هنا لصقات لاصقه. مخسره. هانتوما هذه راه هي بالقاعد. هذه مكتوبه فيها هابي بيرثداي فكتلصق بهاد العويدات هادو. كتجي حتى هي فوق الكاطو. وكاينه هاد الاخرى هاهي باش نجبدها لكم. هذه راه قاعد هي ورق بابي وهذه راه بلاستيك وهذه حتى هي بلاستيك. هذه حتى هي ممكن في خطوبه ولا في عرس. هانتوما تدورها تكون لون وتدورها تكون لون فزوينه حتى هي. هكا تجي في الكاطو مكتوب فيها لا كتخشى لهاد العويد هذا في وسط الكاطو كتجي عطي واحد المنظر زوين. فهادو كاينين اشكال والوان والوان داكشي كتير بزاف. وكاينين كيت لكم بلاستيك كاينين هكا غير بالبابي فكيجيو زوينين. وكاينين هاد الديكورات هانتوما هادو على شكل شميعه. هادو كيداروا في البوفي ديال الزياده فكاين في الغوز وكاين في الشيبي على حساب النوع البيبي. هانتوما هذه راه شميعه. هانتوما على شكل بوسيت كتجي زوينه كتحط في كتحط في البوفي في الكلينيك ولا في هذا. كاينه هكا في الغوز وكاينه في الشيبي. هانتوما وكاين هاد الكادر هذا حتى هو تيتحط ديكور في البوفي ديال الزياده. كاين في الشيبي وكاين في الغوز. بلاتي نحاول نوريه لكم.
هانتوما الغوز ديال البنيات زوين بزاف، بلاتي نحيدو البلاستيكه. هانتوما كي كيجي فيه هاد الرجيله هكا، ممكن كاع تشريوه وديروا الصوره ديال البيبي ديالكم صغيره هنا وتحتفظوا بها. هانتوما كي كتشوفوا فزوينين بزاف ها هما. وكاين عندنا هذا البيبي هذا حتى هو ناعس، ها هو هذا البيبي هذا هو هذاك اللي وريتكم قبيله اللي قلت لكم راه خدموا به. هانتوما نفس الشكل اللي كيعطي، غير هذا كنخدموا به لاباط. وهنايا هذا ديكور، هذا راه شمع. هاد الديكورات كيجيو في البيفي زوينين بزاف بزاف. هانتوما نقربهم لكم. كيعطي واحد المنظر زوين في البيفي، واحد الديكور زوين. وعندي هادو اخر حاجه، هادو حتى هما خديتهم، فممكن ديروا بهم الشوكولات زوينين. كاين هاد الشكل نجمه، وكاين هاد الشكل هذا اذا تيبان لكم. فهادشي كاملو زوين وثمن جد جد مناسب. فاللي باغي ياخذ شي حاجه فانا كنقول لكم غير تشجعوا. فكاينه الكاليتي وحتى الاثمنه مناسبه. نتمنى الفيديو ديال اليوم عجبكم، وإلا بغيتو مازال نشارككم المشتريات ديالي خليو لي تعليق، وما تنساوش ديروا لي جيم لا فيديو وتبارطاجيو. الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي نتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. السلام عليكم.